معايا مفاجأة النهارده يا جماعة. يقول مولى جل وعلا في محكم أختي جوزي التنزيل ولا عمتي؟ عمتي الحرباية. عمتي الحرباية. لا مش حرباية خالص، دي أختي يا جماعة. تعالوا بقى نبص على القمر ده. يتفكرون إيه رأيكم بقى في العسل؟ صلى الله عليه وسلم مفاجأة الفرح النهارده يا جماعة، مفاجأة الفرح. من استطاع منكم الباءة تعالي يا كوكي. فليتزوج. كوكي والباءة كما كلمي فسر عمتك. العلماء هي تكاليف الزواج السهلة اليسيرة التي في متناول. قولي لها أحلى عمته في الدنيا كلها. يعمل يا رسول الله؟ قال يا جماعة مش حرباية يا جماعة. فهنا على طول ما يستناش ما يترهبنش، لأنه لا رهبانية في الإسلام، فإنه الزواج أغض للبصر، يعني الزواج بيغض بصرك، الزواج بيغض. بصوا يا جماعة، هنا جنى. بصوا الفستان ده، الفستان اللي احنا اخترناه، ودي الجزمة. ايه رأيكم؟ الجزمة والشراب اللي هو الشفاف مع الفستان. وريني كده الاكسسوار بتاعك. دي الحاجات اللي احنا اخترناها. جايه لك يا مكة. ماما وانت كمان اصبري. ماما بصوا، ايه رأيكم في الفستان؟ ماما تعالي يا مكة. ماشي، تعالي يلا وري كده الجمهور مكة. وده كان مكة. وريني يا كوكي. ايه العسل ده؟ وريهم الفستان. بصوا هنا، ده الصندل بتاع مكة. الله، خلاص مش في وش الكاميرا. ماشي، بصوا اقف كده يا كوكي. اهو ده كان الصندل وده كان الفستان. وهنا التوكة شبه الفستان برضو شوية، مش باينة في الكاميرا، لونها بيج شوية كده في ذهبي. قولي للجمهور باي. لايكات بقى، لايكات. تحب الصور مكة. ده كده كان فستان مكة وتسريحة شعرها والصندل بتاعها. وهنا كانت معانا جنى. قلت لكم هنوريكم الحاجة اللي احنا جبناها ان شاء الله في يوم الفرح. النهاردة الدخلة، ربنا يفرح قلوبكم يا رب ويفرح كل الناس. ده كده الستايل بتاع جنى. جميل يا جوجو. طبعا دخنا عبال ما لقينا حاجة تنفع جنى وهنا كان مكة. يلا بقى بينا على الفرح طبعا. باي. قولوا لهم باي. قولوا لهم طبعا الاشتراك واللايك. قولوا لهم لايك يا مكة. اعملوا اشتراك للفيديو. لا، اسمها لايك للفيديو واشتراك للقناة. لايك. قولي لايك. الفيديو. للفيديو. اشتراك. طبعا بغض النظر عن السفرة والهدوم والكركبة، انتوا عارفين اليوم ده بيبقى صعب. لما نرجع بقى يحل ألف حلال، شغل البيت ما بيخلص. باي. باي. وده انا بقى، ده البليزر اللي انا جبته. ده الميك اب اللي انا عملته لنفسي. على قد بقى ما عرفت حاولت ان انا اعمل ميك اب. ميك اب خفيف مش تقيل وهادي شويه، ماشي مع الطقم. ده البليزر اللون البيج. الطرحه ما رضيتش اخلي الطرحه اسود. معايا هنا الشنطه بتاعتي سودا. تعالي كده انا اوريكم برضو الطقم. هنا ده البنطلون اسود وفيه سلسله ذهبي. البليزر السلسلة بقى باينه يا جماعه. يا بنتي وقعتي. الجزمه اسود في ذهبي. شايفينها. الشنطة والبليزر البيج والبادي اوف وايت عشان ينطق البيج مع الاسود. اللون الاوف وايت هنا اخترته، ما رضيتش اختار اسود ولا بيج. قلت عشان يكسر
الالوان البيج اللي فوق مع الذهبي والاسود، قلت حاجه تفتح الطقم. بص بقى مش ده كان الطقم بقى بتاعي. ما رضيتش اجر فستان بقى ولا كده، قلت خلينا كده كلاسيك، بليزر وبنطلون وحاجه كده كلاسيك شويه بعيد عن الفساتين، لان ان شاء الله عندي مناسبه اخويا قريب، فعشان اظهر في فرح اخويا قررت ان البس فستان سواري ان شاء الله في فرح اخويا. النهارده عندنا مناسبه ابن عم جوزي، زي اخويا برضو، بس عشان الفرحين ورا بعض فكان لازم ان انا اكون مختلفه. النهارده طقم كلاسيك، بليزر كده وبنطلون هادي شيك كده زي ما شفنا الطقم، وان شاء الله تشوفوني بقى في فستان باذن الله في فرح اخويا. تعالى بقى نشوف بقى مازن. بصوا يا جماعه، ده مازن، ده الستايل بتاع مازن اللي اختاره. على فكره احنا حاولنا على قد ما نقدر ان احنا يعني نختار له بدله، او ان هو يلبس بدله او بليزر او اي حاجه. رفض، هو عايز يبقى كاجوال، عايز تيشيرت او كوتش وبنطلون وكده، عايز يبقى عادي جدا. وقميص حلو او قميص. فاحنا ده اللي هو لابسه على فكره قميص، بس ستايل جديد، يعني تحس ان هو تيشيرت او سويت شيرت وقميص في نفس الوقت. هو في قميص تي بس شيرت وسويت شيرت وقميص في نفس الوقت. القماشه بتاعته قميص. واخترنا، حاولنا ان احنا نلبسه بليزر وكده، قال لا يا ماما انا عايزه ابقى كاجوال. فما رضيناش نضغط عليه طبعا، دي حريه شخصيه بتاعته، هو حابب ان هو يبقى كاجوال. فده كان الطقم بتاعه، القميص ده ماشي، واختار ان هو يلبس معاه جينز. هو مازن ابني مش بيحب الكلاسيك خالص، ودايما كاجوال كده، تيشيرتات وبناطيل وكوتش وحاجات زي كده ولا يلبس بدله وكده. نحاول بقى نقنعه بالكلام ده في فرح اخويا باذن الله، تشوفوا معايا مع بعض. كاجوال برضه هلبس كاجوال. لا ان شاء الله هنشوف هنحاول على قد ما نقدر. فده كان الستايل بتاع مازن. تعالوا بقى ايه، احاول اوريكم نفسي بقى زي ما قلت لكم، الطقم كله كامل على بعض، وبعدين نروح الفرح بقى يلا بينا. يلا يا بنويت، يلا يا مازن. يلا. وانا مفيش فلاش قدامي. يلا سجل يا موزة. كويسه. اصحابي في المكة. احلى مكة في الدنيا. شوف يا ماما. يا قلبي ماما اهو. احلى لايف. بصي شعري جميل. عملت شعري. يلا بقى سلام. سلام سلام. سلام. ده حمزة ابن أختي حمزة. حمزة قول باي. انت هتنام ولا انت رايح فرح؟ وصلنا الفرح واخيرا. الطريق كان طويل، العريس والعروسه لسه ما جوش خالص، واحسن عشان اعرف اصور قبل قبل الدي جي ما يشتغل. احنا جايين بدري، لسه هما ما وصلوش. هديكم كده جوله خفيفه كده وبسيطه. المهم قولوا لي ايه رايكم في النيو لوك كده. المهم احنا مع بعضينا. بصوا كده ورا لسه فاضي اصلا. دي الكوشه بتاعت العريس والعروسه. قولي تفرج الناس يا مكه. بالونه. طب وري الناس البالونه اهو. ماشي، وريهم البالونه اللي انت جبتيها. حمزه سلم على الناس يا حمزه. حمزه ارجعي ورا، ارجعي ورا يا كوكي. استني بقى. استني. بصي بصي يا شقيه، مالكيش دعوه بيه. دي البلطجيه بتاعتي.
البلطجيه بتاعتي. الكاميرا كانت هتقع. اول ما الفرح بقى يبدا كده هنديكم كده ايه كام مقطع كده حلوين. استنوا بقى، ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه. مكه مكه يا لهوي، وانت لابس البدله وهي لابسه الفستان. اوعى تقعوا في قرابيس بعض. لا بس مكه اكبر. يا حمزه حمزه تجري وراه يا بنت. اتقلي ما تجريش وراه، اسم الله عليكي كنت هتقعي. اتقلي يا بنت. كده كده مكه الكبيره احنا مطمنين. اول ما الفرح يشتغل كده هرجع لكم تاني. باي. Remix.